عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الامور ديالكم هانيه؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم العلم والنور مع نعيمه. اليوم درس جديد في اللغه الفرنسيه، لا فراز. قبل ما نبداو الدرس ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. قلنا درس اليوم هو لا فراز، يعني غادي نتعرفوا على الجمله في اللغه الفرنسيه والشروط اللي خاصها توفر عليها باش تكون جمله صحيحه. تبعوا معايا الفيديو للاخير. La phrase. Une phrase est une suite de mots qui a un sens. Une phrase est une suite de mots qui a un sens. معنى أن الجملة في اللغة الفرنسية هي سلسلة من الكلمات أو مجموعة من الكلمات لها معنى. يعني خص الجملة في اللغة الفرنسية خصها توفر على المعنى، خص يكون عندها معنى باش تكون جملة صحيحة، وهذا الشرط الأول. شوفوا الشروط الأخرى. Chaque phrase commence par une majuscule et se termine par un point. يعني الجملة في الفرنسية خصها تبدأ بالماجيسكول، داك الحرف الكبير في الأول ماجيسكول، وتنتهي بنقطة. مفهوم؟ هاد النقطة كتختلف حسب الجملة. عندنا جملة تنتهي ب ان بوان يعني نقطة عادية، وجملة كتنتهي ان بوان دانتيغوغاسيون بعلامة الاستفهام، أو جملة سو تيرمين باغ ان بوان ديسكلاماسيون يعني بعلامة التعجب، أو جملة سو تيرمين باغ 3 بوان دو سسبونسيون يعني هاد النقاط ثلاث بوان. 3 بوان دو سسبونسيون هي 3 النقاط المتتابعة. خلاصة أن الجملة في اللغة الفرنسية خص توفر فيها 3 ديال الشروط باش تكون جملة صحيحة. الشرط الأول خص يكون لها معنى، الشرط الثاني تبدأ بالماجيسكول، والشرط الثالث تنتهي بنقطة، إما نقطة عادية، إما نقطة بعلامة الاستفهام، إما تنتهي بعلامة تعجب، أو تنتهي ب3 ديال النقاط المتتابعة. هاد 3 النقاط المتتابعة على من كتدل على أن وجود كلام محذوف أو تتمة الكلام. مثلا قلت جملة أنا وعملت 3 ديال النقاط، شنو معناتها؟ معناتها ان الكلام اللي كنت غادي نقول انا هو كلام طويل، وباش نتفادى يعني طول الكلام والتكرار يعني كنقول جمله وكنعمل 3 ديال النقاط. اللي غادي يقرا ديك الجمله هو اللي غادي يتخيل تتمه الكلام اللي عملت عوض ديالو انا 3 ديال النقاط. نشوفوا الامثله باش نفهموا مزيان. عندنا 4 phrases. Première phrase: Aya aime la musique. Aya aime la musique. Regardez bien. Au début, il y a majuscule et à la fin, il y a un point. فهم؟ نشوفوا المعنى. Aya aime la musique. Aya تحب الموسيقى. إذن الجملة لها معنى، يعني الجملة مفهومة. Aya تحب الموسيقى. إذن هذه الجملة كتوفر على 3 ديال الشروط. أولا عندها معنى، ثانيا كتبدا بالماجيسكول، وثالثا كتنتهي بنقطة. On passe la deuxième phrase. Tu peux chanter avec moi. هل تستطيع الغناء معي؟ هذه الجملة هذه أولا عندها معنى حيت هي جملة مفهومة. هل تستطيع الغناء معي؟ Tu peux chanter avec moi. ثانيا كتبدا بالماجيسكول اللي هو حرف التي، وتنتهي بعلامة الاستفهام بوان دانتيغوغاسيون. إذن جملة صحيحة وكتوفر على 3 ديال النقاط. On passe la troisième phrase. C'est magnifique. هذا رائع. C'est magnifique. إذن il y a un majuscule au début de la phrase. À la fin de la phrase il y a point d'exclamation. والجملة cette phrase a un sens يعني الجملة عندها معنى. إذا عندها المعنى وكتبدا بالماجيسكول وكتنتهي بعلامة التعجب. إذا جملة صحيحة. On passe la 4e phrase. Dans le cartable il y a une trousse, des livres, des cahiers, 3 points de suspension.
dans le cartable في المحفظة يوجد أو هناك مقلمة، كتب، دفاتر إلى آخره. أنا ما نقولش المحفظة كي يوجد فيها داكشي كامل باش ما نطولش الكلام، كنقول بعض منه، والكلام اللي ما باغيش نقوله كنعمل 3 ديال النقاط، واللي غادي يقرا الجمله وهو يتخيل شنو يمكن يكون موجود في المحفظه انا ما قلتوش. مفهوم؟ هذا هو الدلاله هاد النقاط 3 هادو. يعني كاينه شي كلام بلا ما يقولوا الواحد كيعمل العوض ديالو 3 ديال النقاط، واللي غادي يقرا الجمله وهو يتخيل شنو هي التتمه. مفهوم؟ Dans le cartable, il y a une trousse, des livres, des cahiers إلى آخره. يعني مثلا إكسترا إلى آخره. اللي غيقرا الجملة وهو يكمل من عنده. مفهوم؟ شفنا الأمثلة ديال الجمل بان بوان، ان بوان d'interrogation، un point d'exclamation et 3 points de suspension. يعني الجملة في اللغة الفرنسية قلنا خصها توفر على 3 ديال الشروط: المعنى والماجيسكول في بداية الجملة والنقطة في نهاية الجملة. نمر الآن للتمرين باش نفهمو مزيان. Passe maintenant à l'exercice. Mets une croix devant la phrase. Mets une croix devant la phrase. Il y a 4 phrases. حنا غادي نعملو علامة في الجملة الصحيحة. قلنا الجملة باش تكون صحيحة خصها يكون عندها معنى، خص يكون عندها ماجيسكول في بداية الجملة والنقطة في نهاية الجملة. Première phrase: Quelle belle journée! Quelle belle journée! Regardez bien, il y a au début il y a un majuscule et à la fin il y a un point d'exclamation. يعني هذه الجملة كتوفر على الشرطين اللي حنا كنشوفوهم، كاينه ماجيسكول وكاينه بوين ديسكلاماسيون. شوفوا دابا المعنى واش كتوفر عليه. اون لي كيل بيل جورني، ما اجمل هذا اليوم، ما اجمل هذا اليوم. يعني جمله مفهومه، يعني واضحه. اذا هذه الجمله كتوفر على المعنى. سيت فراز ا ان سونس. اذا هذه الجمله كتوفر على 3 ديال الشروط: ماجيسكول وعلامه الاستفهام وكذلك المعنى. اذا جمله غادي تكون صحيحه. cette phrase correcte. on met une croix. c'est clair? Deuxième phrase: est-ce que tu iras au cinéma? Est-ce que tu iras au cinéma? Au début il y a un majuscule, la lettre E, et à la fin il y a un point d'interrogation. شوفوا المعنى نقراو. est-ce que tu iras au cinéma؟ يعني واش غادي تمشي للسينما؟ هل ستذهب إلى السينما؟ إذا المعنى واضح، يعني سؤال لشخص: هل ستذهب إلى السينما؟ إذا جملة كتوفر على 3 ديال الشروط: ماجيسكول، point d'interrogation والمعنى. إذا cette phrase a un sens. نعملو علامة حيت فيها 3 ديال الشروط: ماجيسكول وعلامة الاستفهام والمعنى. شوفوا الجملة الثالثة: tu t'engages à bête. tu t'engages à bête. عندنا ماجيسكول au début de la phrase et point à la fin de la phrase. يعني فيها شرطين. شوفوا الشرط الثالث واش كتوفر عليه اللي هو المعنى. tu t'engages à bête. أنت طنجة تسكن. يعني je ne comprends rien. ما فهمت والو. tu t'engages à bête. je ne comprends rien. يعني ما فيهاش المعنى، ما مفهوماش. أنت طنجة تسكن، يعني هذه الجملة ليس لها معنى. donc cette phrase incorrecte. يعني واخا فيها شرطين ماجيسكول و بوين ما عندهاش المعنى. إذا هذه الجملة غير صحيحة. cette phrase incorrecte. يعني ما نعملوش العلامة. quatrième phrase: حكيم termine son travail. حكيم termine son travail.
il y a un majuscule au début de la phrase et à la fin de la phrase il y a un point. إذا كاينه جوج ديال الشروط يعني شرطين. شوفوا الشرط الثالث هو المعنى، حكيم termine son travail، يعني حكيم أنهى عمله أو أنهى حكيم عمله، يعني حنا فهمنا الجملة شنو كتبغي تقول. إذا عندها معنى، حكيم termine son travail. إذا دونك سيت فراز كوريكت حيتاش فيها الشرط الأول اللي هو ماجيسكول، والشرط الثاني اللي هو بوان، والشرط الثالث هو المعنى. إذا هذه الجملة جملة صحيحة. مفهوم؟ الخلاصة قلنا بأن الجملة في اللغة الفرنسية كتوفر على 3 الشروط باش تكون صحيحة، ولا بد 3 الشروط باش تكون صحيحة. أولا المعنى، خص الجملة تكون مفهومة عندها معنى. الشرط الثاني أنها تبدأ بالماجيسكول، يعني كل جملة تبدأ بالماجيسكول وتنتهي بنقطة، إما نقطة عادية بحال هذه، إما نقطة يعني بعلامة الاستفهام أو علامة تعجب، أو 3 النقاط المتتابعة اللي هي 3 points de suspension. مفهوم؟ نتمنى تكون الاستفادة وتكونوا استفدتوا مزيان من الدرس ويكون الشرح مبسط. شكرا للمشاهدة وإلى اللقاء في الفيديو القادم إن شاء الله.